أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أت إت أت أط إط أط أز إز أز أغ إغ أغ أغ إغ أغ أث إث أث أس إس أس أص إص أص أد إد أد أض إض أض أك إك أك أغ إغ أغ أه إه أه أح إح أح أ إ أو أع إع أع أخ إخ أخ أغ إغ أغ أب إب أوب أم إم أو أو أف إف أف أل إل أل أن إن أن أر إذ أر أج إج أوج أش إش أش أي إي قل إن عن من بل لم قم هم ذوق قد اصطبر مستطر فاغفر أعين أعنابا زجرة نطفة مدهنون أبوابا فافرغ يغرض يغني تجري جمعا فتح مؤمنين مؤمنون يؤمنون مسقدة اقرأ شأن كأسا بئس يشاء نشاء إثم يبحث أحياء أخرى اذهب أشدد اركب حشرت نشرت أحضرت طمست فرجت نصفت يظلمون يظهر اصبر بينكم بينهم فضلك عليهم
أعمالهم أعمالكم أيديهم يستبدل يستفتحون من أجل من هاد من علق من حكيم من غفور من خوف فمن تبع من ثمرة من جوع من دونكم من ذهب فإن زللتم من سفيه من شكر من صلصال إن ضللت من طين من ظلم من فروج من قبل من كتاب ينأون منهم أنعمت وانحر فسينغضون والمنخنقة أنت تنسون ننشزها ينصرون منضود ينطقون انظر أنفسكم ينقضون منكم عذابا أليما خير تجدوه عدن تجري بلدا آمنا قولا ثقيلا شهاب ثاقب نوحا هدينا فصبر جميل خلق جديد جرف هار كأسا دهاقا بخس دراهم سميع عليم صراعا ذلك يتيما ذا مقربة خلق عظيم صعيدا زلقا يومئذ زرقا قرضا حسنا قولا سديدا بقلب سليم ملاق حسابيه بأس شديد عذاب شديد قوما غيركم
عملا صالحا رجال صدقوا قليلة غلبت عذابا ضعفا مسفرة ضاحكة عليم خبير سبحا طويلا سماوات طباقا رفرف خضر سحاب ظلمات نفس ظلمت قوما فاسقين سبلا فجاجا ثمنا قليلا فتح قريب رسول كريم كراما كاتبين أز إز أز أض إذ أذ أط إط أط أث إث أث أس إس أس أصق إصق أصق أد إد أد أض يض أض أك إك أك أق إق أق أها إها أها أحا إحا أحا أعا إعا أعا أخ إخ أخ أب إب أب أم إم أم أغوى إوى أوى أف إف أف ألا إلا ألا أن إن أن أر إر أر أج إج أج أش إش أش أي إي أج ربي ربي ربه إن إنا إني منا مني ثم ولما حبب أحب والتين بالتقوى الثاقب
ثجاجا في الحج شح مسخرات صدق تصدى الدرجات من الدمع والذاكرين الرحمن نزل فسنيسره والشمس نقص والصالحين فضلنا والضحى والطور والطير الطلاق والظاهر للظالمين سعرت يوفى حقت حق ركبك والذين مما أمة فأمه مسمى جنات والناشطات والنجم كورت مطهرة سجرت يذكر ليدبروا ذريته مزمل مدثر على النبي يسمعون عليون يزكى من الطيبات إن الظن مد الظل شر النفاثات يحب التوابين رب السماوات أحطت بسطت نخلقكم قد تبين عبدتم إذ ظلموا قد دخلوا إذ ذهب من يقول من ورق الجنة من يوم من ولي من مشهد من مثله من نصير من نطفة من ربك من ربهم من لدنه يكن له كتابا يلقاه رجل يسعى هدى وذكرى وجوه يومئذ برحمة منه سراجا منيرا
حطة نغفر لكم خلق نعيده محمد رسول الله رؤوف رحيم مصدقا لما ويل لكل من بقلها أنبئهم لينبذن قولا بليغا خبيرا بصيرا جنة بربوة كرام بررة حل بهذا صم بكم أنتم مظلمون ألم تر كنتم به هم فيها ولكم ما كسبتم والأمر تأتيهم بآية أمضى آتيتكم من كتاب لم يلد عليكم بوكيل وأمطرنا فهم مقمحون لكم دينكم ترميهم بحجارة ألم نشرح وهم معرضون وخلقناكم أزواجا وما هم بمؤمنين أم صبرنا لهم من الحسنى ذلكم قولكم بعضكم ببعض عليهم غضب